هاي السلام عليكم شباب. به نحبكم تركزوا معايا شوي خاطر ربي سبحانه وتعالى خير الايامات. به بالنسبة اللي ربح في ال giveaway نتاع الفيديو اللي فاتت اسمه يطلع لهنا، ما تنساش تكونتاكتيني على الانستغرام ou bien ال page فيسبوك. انا قاعد رايض على الانستغرام ويجيني message من عند الاخ الفاضل هذا يقول لي راهو عندي 50 دولار فلوس و25 دولار كارتا App Store، نحب نعملهم giveaway. Alors قلت نعمل ال 50 دولار في الفيديو هذا وال 25 دولار في الفيديو الجاي. نتصور هكاك خير، خليه يربحوا زوز من الناس خير ما يربحهم واحد برك. Sinon تعرف ال procédure شباب، اكتب juste commentaire لوطا وما تكتبش اي commentaire اجا باش نعطيكم، خاطر الفيديو الجاي باش يكون ب les commentaires نتاعكم انتوما. Alors احكينا اي حكاية تحب عليها، تحب تحكي لنا حكاية تضحك صارت لك في ال lycée، ما نعرفش انا فازة كيما صارت لي انا اليوم باش نحكيها، اتصرف حاجة خايبة اللي تحب انت، اكتب اللي تحب. Sinon ان شاء الله معرفة طيبة. طيب الحكاية هذه صارت لي عام 2011، 2011 وقتها عمري 17 سنة. تجيني invitation على الفيسبوك، طفله سبحان الله يخلق الرب سبحانه وتعالى راهي مزيانه على الاخر. اكسبتيتها خويا، قعدنا نحكي انا مش مصدق وقتها واحد خايب كيفي انا clochard فهمتي، تحكي معايا طفله كيك. قعدنا نحكي وتعدت الايام والليالي، عدينا جمعتين وثلاثة جمعات نحكيو مع بعض. ليلة من الليالي تفاهمنا باش نتقابلوا، قالت لي غدوه نتقابلوا في البلاصة الفلانية مع الوقت الفلاني، في قهوة هاي في الحومه هنا في المرسى. برا قلت نقابلوه، حاسيلو حوايجي حضرتهم الليل، عبارة عندي عيد غدوه كان، حضرت حوايجي غدوه الصباح لبستهم، غرقت روحي بالبارفان، دوشت عملت دوش وانطلقت على روحي. مشيت للقهوة اللي تفاهمنا باش نتقابلوا فيها، وصلت انا غاديك قبلها قبل بدريجين ربيع ساعة، قعدت هبط قزوزه كهو في الانتظار. انا وقتها ما عنديش تليفون خاطر هذاك تفاهمنا باش نتقابلوا في بلاصة معناها في الوقت الفلاني، خاطر ما عنديش تليفون، وهي كيف كيف ما عندهاش تليفون juste، ولا هي عندها تليفون وانا ما عنديش، حاسيلو حاجة كي. قعدت نستنى، هبطتك الجازوزه نترشف فيها حاسيلو ونختار في ال position باش كي تجي تلقاني انسان مثير فهمتني. هكا وانا واقف وجاتني وحده يا ريتها ما جات، هي جات ويا ريتها ما جات. جاتني حاسيلو صوتك المازة، سلامة سلام. قلت لها اختي شنو احوالك لاباس؟ اختي نزلت لها على اختي زاد، قالت لي راني انا فلانه الفلانية ما عرفتنيش. ها شنو؟ قالت لي انا فلانه الفلانية تحكي معها على الفيسبوك ما عرفتنيش. قالت لي يا اخي راني نخزر لها ونتذكر في تصاوري في الفيسبوك ما هوش نفس العبد، bon فما شوية les traits اما مش نفس العبد، ما هوش هو نفس العبد. هو وقتها يعملوا باك ال candid cam ولا شنو معناتها، راهو بالرسمي الوجه يتبدل complètement، كل شيء يتبدل complètement. اما نشوف في عبد في الفيسبوك شفت تصاور ونشوف فيها هي، وقسما بالله هكا قعدت تعملها. قلت امين توا حصل ما في الصدور، كان باش نقطع عيب ما تجيش، وباش نخليها واني جاي ما تجيش. غصبت على روحي وقلت لها اقعدي يا بنية عمي. حاسيلو قعدت تحكي، حاسيلو قسما بالله صوتها يوتر، لكن ناموسة صوتها توتر لك اعصابك. قعدت نحكي انا وياه، قلت لها يا اخي بالله سامحني يا اخي، شبيك ماكش نفس العبد اللي في التصاور؟ قالت لي والله ضعفت. اخي بالله قلت لها واحد يضعف خشمه يكبر exemple؟ لا. قالت لي ما راني تبدلت كي ضعفت تبدلت وهويها، واقسم بالله تقول مش نفس العبد جم. هاي قعدنا نحكي وقعدت تسال في اسئلة غريبة، اسئلة ما يتسالوش اول مرة تقابل في معناتها في مقابله voilà. في امك اش تخدم، في بوك اش تخدم. انا قلت برا هي باش اول مرة واخر مرة باش نقابلها في حياتي، خلينا نبصوا عليها شوي نكذبوا عليها شوي. في بوك اش يخدم؟ قلت لها والله يا بابا c'est un homme d'affaires وعنده برشا des sociétés وكل شيء فهمتني، ومتمثل انا الدور مخك يقف. وامي راهي تعيش لبرا بين كندا وفرنسا، عندها des affaires، وتونس معناتها تمشي وترجع فهمتني. هي الطفلة قالت لك الطفل هذايا راه باش يقتلني بالفلوس، وانا جاي في الكار فهمتني، ماخذ الكار الصفراء مرس كيفاه من بوساز للمرسى، وكملت على ساقين مرسى ville حتى للمرسى بلاج وين مشيت للقهوة معناها. قعدنا نحكي وحاسيلو في الحديث راهي تحكي معاك عبارة روجاره تحكي معاك، راهي عندها ريحه فم تسمعها ريحه فمها تشوف فيها خضرة خارجه كي من فمها، تعطيك كف على خشمك وترجع. وانا نحكي معاهم نشد في نفس، عرفت؟ يا ربي سامحني يا رب. والله اسمع، موش تنمر، راهو نظافه، راهي نظافة حاجة وتنمر حاجه. هكاك نحن قاعدين خويا، هي لابسه bombers bombers. انا المشهد اللي شفته فيه برشا اجزاء، فهمتني؟ الجزء الاول اللي هيك حلت ال veste وعملت هكا، لابسه top، هي هكا شطر مريول يلبسوا فيه البنات، عندها ضلوحه من هنا خارجين تقول بيانو تعزف عليهم. به، نحات ال bombers، كي نحات ال bombers يا ليتني كنت ترابا، فما اعشاب طفيليه خارجه من ضبوط. سامحونا شباب على قسوة المشهد اللي نحكيكم فيه، خاطر راني عشته، لازمكم تعيشوه معايا. انا وقتها نحب نلقى سبب مقنع بركة باش نشوفها هي محلاها في حاجة برك، باش نكمل هكا طرفة الوقت، نغصب على روحي ونروح على روحي. راهي ميتة بالضعف، انا ضعيف، ريتني ضعيف، نشوفها نقول الحمد لله. تشوفها او دوما تشوفها، هي تبدا جاية تشوفها، شنو اول حاجة في مخك؟ قد ما خبز تحب تاكل. وهذا توا ما هوش هو المشكل الكبير اللي في الموضوع هذا كل، ضعيفة امور هذيك مانيش نعرس بها. كهو كملنا، أنا عملنا قهوه، قالت لي نخرجوا نعملوا دوره. آه ربي حني، وانا في مخي يشوفوني ولاد حومتي ولا يشوفوني، لا حول ولا قوة الا بالله. هيا قلت توا حصل ما في الصدور. انا جيت وقابلتها الطفلة وقبلتها بريحة فمها الناتنة، فهمتي؟ وبكل شيء اللي فيها وعادي، وما جرحت لها حتى مشاعر نتاعها، ما قلت ليش حاجة خايبة باش نظهر لها اللي هي عندها الحاجة ذيك ولا ذيك. قلت جات في دورة برا، نمشي نعمل دورة انا وياه، تنحط ال capuche على راسي ونتسرسب وبعد تروح على روح. هاي كملنا عملنا القهوة، مشيت خلصت انا القهوة نتاعها هي والجازوزة comme un gentleman، فهمتني؟ وخرجنا، خرجنا ندورو نتمشيو، وهي من المان من اول نهار بعثت لي فيها invitation، نيتها ماهيش انها باش نتقابلوا وطفل عجبها ولا حاجه، لا لا. وقاعدة تسأل فيا في الأسئلة الغريبة تاع أمك ايش تخدم، بوك ايش يخدم، تجس فيا. كمل خلصت أنا القهوة، خرجنا نمشيو على رواحنا، طلعت الطفلة هذه تحب تعمل لي braquage، محضرة أربعة أولاد لبرا. كي معناتها كي خرجنا من القهوة مشينا شوية، يجيني أربعة زعلكة، فهمتي؟ أكبر مني أنا، هما يعملوا في ال 22 23 وأنا عمري 17 سنة وقت. واحد منهم يجبد بوسعادة والآخر خنقني، تلموا بيا الأربعة هكا، حسيلو في coin شدوني باش يبراكيوني، باش ينحيوا لي que ce soit عندي تليفون ولا فلوس، وهما ما في بالهمش اللي انا عندي دينارك في ظلم من القهوة، في بالهمش اللي انا انسان فقير، فهمتني؟ اي طلع شنو صار بعد ما جبت الحديد وحطي الحديدة كي مع كروبتي لهنا. تحب تعرف شنو صار؟ توا تمشي ستوريت الانستغرام تعرف شنو صار. Peace.